يوسف، اهلا بيك النهارده في الجزء الثاني من اللقاء الممتع اللي احنا ابتديناه الاسبوع اللي فات، والنهارده هنكمل في مواضيع تهم ناس كتير. طب نروح لسؤال تاني. الان جيم اي كيو، امم طبعا ده كونسبت معروف عالميا، يمكن طبعا. لسه في مصر مش متداول بقوة. ايه هو الان جيم اي كيو، وايه الفرق بين الان جيم اي كيو بتاع اللعيب المصري واللعيب الاجنبي، بما انك انت يعني احتكيت ولعبت مع ناس كتير جوه وبره مصر؟ فكلمني عن، اشرح لي الان جيم اي كيو، وازاي الواحد يتطور الان جيم اي كيو بتاعه. ماشي. الان جيم اي كيو عامه هو بيتلخص في ثلاث حاجات اساسيه. اي ثينك يعني قرايتك للكوره وللاوبوننت عامه، الويبنز فين، الحاجات الاهدى شويه فين، العب على ايه. قرايتك للتكتيك عامه. و... وفي نفس الوقت ازاي تجرأت انك انت تعمل سماش في تتطاول وش على الناس دي، على يانجوس. ومش سماش واحد، كذا سماش، صح ويطلعوا بالحلاوة دي، صح لدرجة ان يانجوس يعني كومنتد عليها بعد صح. الماتش. لا انا هكون صريح جدا معاك. انا مش عايز اخد كريدت على ان السماش بتاعي كويس عشان انا اشتغلت عليه زيادة وركزت عليه قوي، ويعني مش هاخد كريدت مش بتاعي الصراحة. يعني انا السماش هي جفت جايالي من ايام التنس، ممكن اكون اشتغلت عليها من ايام التنس بس انا مش فاكر. يعني ممكن اكون اشتغلت على السيرف فده اثر على السماش، بس انا ما حطيتش مجهود ان انا يبقى عندي سماش كويس. حطيت مجهود في حاجات تانية كتير، وكنت هقول لك انا تعبت عشان اظبط مثلا الكورنرز. اتفحت فعلا انا يبقى عندي جود جلاس، ديسنت جلاس ماشي مع الكوره. بس السماش لا، السماش السوفت وير بتاعي جي بي، طب ازاي فاهم. تجرأت انك انت في الماتش ده تعمل سماش؟ يعني جات لك منين ما انا بدات الثقة الماتش دي؟ انا بدات الماتش ما بداتش احسن حاجه، خلي بالك. يعني الهايلايتس معظمها كان في السكند سات. الماتش ده كان ممكن نبدا احسن من كده، وانا كان ممكن ابدا احسن من كده، بس آه انا عارف ان البطوله بطيئه، وبتفرج على الماتشات اللي قبليه الناس كلها ما حدش بيضرب سماشات. حتى اوكسبورت. دينينو وليو كانوا بيلعبوا ضد اتنين، لانشا وحد تاني اي ثينك رانكهم 70 80، والتانيين دول توب 15 يعني. وليو سماشات غني عن التعريف، ما كانش بيضرب وضرب كتير ودينينو يجيبها. فقلت يا خلاص، يعني انا عارف كده كده ملاعب نيو جيزه، بس كور ساعات بتختلف وبتاع، فالسرعات بتختلف. فشفت دينينو وليو اوجستن برجر، ما هو ليو مش عارف يضرب، فانا قفلت بند الضرب عامه، خلاص مش هضرب ولا سماش. بعد كده لما نزلت بلعب بنديخه، بلعب بنديخه، بلعب فيبورا، وانا عندي الادج الكبير بتاعي في ان انا اجريسيف من فوق. فلما كان مش فاكر كان كام سكور، بس I think في اول تاني ست خلاص بدأ البريشر يروح شوية، وقلت ما اجرب. يعني ما عملنا هي البريك. اما عملنا البريك بالظبط، انا كنت ديسبريت. يعني انا كنت ديسبريت انه احنا مش بنكسب، احنا خسرنا فيرست سيت 6-1 وسكند سيت، فانا كده كده خسران، فلازم لازم اغير حاجه. يعني مش هينفع اخسر بنفس الطريقه. فجربت سماش، ضربت السماش بصراحه حسيته اصلا ما لبسش. واول سماش ضربته في الماتش المضرب طار من ايدي، وانا مش بضرب السماش واسيب المضرب في اخره، ما مش بعرف اعمل دي. وستيل السماش طلع. انا كنت اكتر واحد متفاجئ. يعني انا ضربت السماش فعلا اكتر واحد متفاجئ، ولقيت يانجواس بيكلمني. فانا بصيت وضحكت عشان انا فعلا ما كنتش متوقع. بعد كده لقيتها اشتغلت، فرحت مجرب اللي بعديها، طلعت من فوق كوكي نيتو اقصر كتير من يانجواس. فقلت ماشي، ده شكلها شغاله، بس نيتو كده كده اقصر شويه، فلو هضرب عنده بس. وبعديها بقى الاخيره، في تالت واحده مش الاخيره، تالت واحده راحت اسمها اللوب راح ولا جورج. فانا قلت بقى اجرب، ما هي شغاله. رحت رايح وضربها على يانجواس، يعني ما فيش حاجه صح، فاهم يعني، ولا هي بتاعتي ولا ضربتها على الاقصر ولا اي حاجه. راحت نازله في اخر ازاز وطلعت. ودي انا فعلا العلم عند الله يعني حصلت ازاي. بس كويس بس انها حصلت، كانت حصلت ممتعة. قوي قوي قوي. وبعد كده ضربت 2 3 كمان، واي دونت ثينك ان احنا خسرنا واحده. يعني انا ضربت مثلا 6 سماشات خالص. كسبنا الستة. بس ده توفيق من عند ربنا طبعا، الحمد انا لله. والله ما اعرف ازاي ده حصل. طب حسيت بايه في الماتش ده، في الفرق بين ده؟ متهيألي ده من اقوى الماتشات اللي انت اعلى رانك لعبتها، اعلى ليفل يعني لعبت طبعا ضده يعني. طبعا. حسيت ايه الفرق بينك وبين الليفل ده؟ هل الفرق في الانتسيبيشن والتوقع الحركة بدري، الان جيم اي كيو، ولا الفرق بدني، ولا الفرق حاجة تانية مختلفة؟ ماشي، هقول لك حاجة عريضة شوية وحاجة سبيسيفيك.
الناس دي قعدت في الملعب اكتر مني او مننا عامه في الحته دي من الكوكب، يعني اللي البادل دخلها بقاله 5-6 سنين، هم بقالهم 20-30 سنه. ففي سنه طبعا انا برضه بكلمك مقارنه بالناس دي، عن مثلا انا لعبت ناس 60 و50 وساعات كسبت حد 40، بس انا بكلمك على التوب 10. الانتسيبيشن بتاعهم زي ما انت بتقولوا، حركتهم مع الكوره effortless. يعني مش فكره مش فكره ان هو بيطلع كواليتي اعلى منك دايما، هو بيطلع كواليتي عاليه قوي، بس انت ممكن تبقى تماتش الكواليتي دي at some point، بس انت هتبقى حارق 101% من الليفل بتاعك، وهو هيبقى على 70-80، فهو هيعرف يبقى كونسيستنت عنك بكتير. فانا حسيت في فتره معينه في الماتش ان انا بدات اطلع كواليتي ممكن احسن منهم. صح. بس لمده قد ايه؟ هو مسرع، هو ماشي على سرعه 100 وانا عربيتي اخرها 110، فانا لما جبت اخر ال 110 فرقت عنه سنه، بس انا مش هعرف افضل ماشي 110 طول الماتش. فانا طلعت فوق سنه، عملنا البريك بقى كده الليفل راح نزل تاني. فهو they are very stable على very high level، هيضرب بنديخه كويسه، والبروسيسنج اسرع بكتير. والخبره طبعا، حته البلان وان هو بيادابت والكلام ده كله على السيتويشن اللي قدامه. اي كيو بقى، بادل اي كيو عالي قوي، بس مش ده اللي بهرني الصراحه. يعني انا ما حسيتش ان انا ايه ده، هما ازاي بيعملوا كده، ايه ده بص حط دي ازاي، ما حسيتش كده. اللي كان بالنسبه لي مبهر ان هو قد ايه هو كونسيستنت على ليفل عالي. يعني هو زي ما بقول لك بيضرب فيبورا حلوه، يضرب بنديخه حلوه، يضرب 3-4 فوليز كلهم حلوين كده، تقرص عليه ديفند 1-2-3 حلوه الماتش كله. فاهم قصدي؟ فانت البار مرفوع قوي ومرفوع بطريقه كونسيستنت. احنا البرفورمانس بتاعنا عامل ازاي؟ بدا تحت، علي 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 علي، بقى وقع، بقى علي، نكسب منهم جيمين، نعمل فيهم كورتين حلوين، ينزل. انما هو بادئ كده. بس هو برضو دي حاجه تبقى واضحه، هو لو جه لاعب كويو تابيا هيبقى هو نفس الحاجه، هيبقوا هم معليين عليه البار وهو بيطلع عليه سنه فوقيهم وينزل ويطلع وينزل ويطلع. فهو ده الطبيعي، ان انت لو بتلعب حد احسن منك او بتلعب حد التولز اللي معاه احسن منك او هو كلعيب احسن منك، هتبقى انت ممكن تماتش في سن في حته، بس انت مش هتعرف تمشي الماتش كله بنفس البرفورمانس. هو هيبقى عامل كده وانت قاعد بتلمس، ممكن تلعب احسن منه وتنزل، تلعب احسن منه وتنزل. فالنزلات دي هي اللي هتطلعك خسران 6-2، بس عملت فيه والله 4-5 سماش. ما انا عملت سماشات حلوه في الماتش بس خسرنا 1-4. فاهم قصدي؟ فده كان تيست. وفي تيست تاني برضو كان ده بقى سنة الدنيا كانت اقرب، كنت بلاعب حد كان 40 وبسمع عنه كتير، سمعت عنه كتير، بس لما دخلت ولعبت حسيت انه هو البار برضو ستيبل وعالي، بس مش على الليفل ده، مش بالعلو ده. يعني يانجوس ونيتو حسيت ان انا محتاج العب 10 اوت اوف 10 من البادل بتاعي طول الماتش، ويمكن اكسب يمكن اخسر. فاهم قصدي؟ طبعا ما فيش حد هيلعب 10 اوت اوف 10 الماتش كله، ما ينفعش، انت غصب عنك بتضرب. فهم البار عالي. وانا اي بليف على فكره برضو عشان نبقى واقعيين ان هم عندهم سنه، عندهم نقله. يعني لو هو بيلاعب، هو بالنسبه له جاي بيلاعب 2 مصريين، فبالنسبه له النهارده الماتش 2 دول مش معروفين، فهو نزل يتفاجئ ان احنا بنلعب كويس، فهو على البار ولعب 100%. بس مش زي لما يكون بيلعب ضد حد تاني توب 10 وبيخسر، فمحتاج ينقل النقله بتاعه التاي بريك. يعني انا اي بليف ان هم برضو كان عندهم، لو الماتش كان زنق وصل 7-6 لا كنت هتشوف منهم حاجات مختلفه. فاهم قصدي؟ عشان برضو نبقى واقعيين يعني. طبعا. فهي ستيب باي ستيب اتس ا فيري بوزيتيف ماتش بالنسبه لي، بس من ناحيه منتل اتس ا فيري نيجاتيف ماتش مثلا بالنسبه لي. ليه؟ عشان انا بدات وحش. فاهم قصدي؟ يعني انا الماتش كان لذيذ، it was a good match، بدأنا عملنا ريزلت كويسه، الدنيا ماشيه تمام، بس انا بدأت وحش. وعلى الليفل ده لو بدأت وحش هتخسر 6-1، وده اللي حصل. فهو كان في حاجه لذيذه، بس هي مش الهايلايت بتاع الكارير بتاعي. فاهم قصدي؟ هي بطوله جميله، بي 2 واخدين وايلد كارد، بنلعب ناس توب 6 ولا 5 تيمز على العالم في وسط مصر، في وسط الناس، والسبورت بصراحه كان مش طبيعي، والاكسبكتيشنز كانت عاليه قوي. هي هايلايت في الكارير بتاعي من ناحيه بادل في مصر والدنيا مريحه. بس لو نتكلم بالورقه والقلم، لا الماتش ده مش كويس، كان ممكن يبقى في حاجات احسن من ناحيتي. مش بتكلم كنتيجه او كريزلت، كان ممكن ابدا احسن، كان ممكن ابتدي اقرا بدري ان السماشات ممكن اجرب سماش بدري. يعني انا لما انزل العب في كونديشنز بطيئه بعد كده مش هستنى لحد تاني سات واجرب، ما ممكن يكون انا زي ما في الماتش حصل. فاهم؟ فبرضه في حاجات كان ممكن تبقى احسن، كتير حاجات كتير كان ممكن تبقى احسن. بس انا
جمعت الداتا دي دلوقتي، ولو جيت العب ناس تانية زيهم هبدا من حيث ما انتهيت يعني. طب احكي لي انت وخوليان ليه انفصلتوا؟ انتوا كنتوا عاملين شغل جامد وكنتوا رايحين في سكة كويسة قوي صح. وانتوا الاتنين طالعين مع بعض وقريبين مع بعض في الرانكينج وفي ليفل معين انتوا كنتوا واكلين الاخضر واليابس، عملنا شويه ريزلتس كويسه قوي طبعا. وكان شكلكم من اول يوم لعبتوا فيه مع بعض او من اول مرة شفتكم فيه مع بعض في الباسكو لو تفتكر البطولة اللي خدتوها، كان في تفاهم جامد في الملعب يعني. طبعا بتكملوا بعض قارين بعض كويس والبارتنرشيب شكلها ماشي حلو صح. حتى لغايه ما انفصلتوا. صح إيه صح السبب؟ صح. لا هو احنا عامه لما قررنا ان احنا مش هنلعب مع بعض، احنا طلع شويه كلام ان احنا اتخانقنا وبتاع، وده ما حصلش لمده دقيقه. احنا العلاقه كويسه قوي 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 لحد يومنا هذا، ولما بروح دبي ساعات بقعد عنده وبتاع، حتى بعد ما يعني بعد ما سيبنا بعض لما رحت دبي مره قعدت عنده في البيت. فاحنا علاقتنا كويسه جدا. هي الفكره كلها انه احنا كنا ماشيين كويس قوي لحد شهر 5 اظن، وبعد كده سافرنا نلعب بطولات تور كده في اوروبا، 3 بطولات، 2 بريمير وواحد لعبت بريمير بي 1 سوري بي 2 بوردو وبي 1 ملقا، وفي 2 اف اي بي سيلفر في النص، رحنا لعبناهم في ايطاليا. التور ده لما سافرناه انا كنت بلعب وحش، تو بي اونست معاك 100%. انا ما لعبتش احسن حاجه في البطولات دي. كان في ريزلتس كويسه وفي ريزلتس وحشه، في بطولات انا لعبت احسن منه، في بطولات هو لعب احسن مني، بس قصدي الاوفر اول انا كيوسف ادي لنفسي 6 من 10 في الطلعه دي. بس ف قلنا ان احنا ممكن او لغينا البطوله الخامسه، كان في بي 1 داخلين فيها كوالي، لغينا اخر بطوله تراجونا في سبين صح. ورجعنا. بس قفشنا شويه على اللي هو لا احنا المفروض نعمل احسن من كده وبتاع، بس ده الموضوع كله يعني. فقلنا خلاص طب ماشي نجرب ونسافر تاني، نطلع الطلعه دي تاني ومش عارف ايه وبتاع. فجولي قال لي يلا بينا نجرب، بص انا الطلعه الاخيره ما كانتش موفقه وبتاع، نطلع نعوضها. طلعنا الطلعه دي، الموضوع كان بدأ يقلب توكسيك سنة بالنسبة لي. كنت أنا بكلمك توكسيك على certain amount of level برضو، مش توكسيك اللي هو أنت حمار ولا فيش الكلام ده طبعا. بس كان اللي هو من البطولات اللي قبليها كنت أنا بلعب وحش زي ما قلت لك، والتور ده بدأت ألعب كويس، بس هو كان ستيل شايف إن أنا لسه لا في حاجات ممكن أعملها أحسن، وأنا ما كنتش شايف ده. أنا كنت شايف إن أنا ماشي، لو أنت قلت لي كده في ال3-4 بطولات اللي إحنا لعبناهم كلامك على راسي، بس دلوقتي I'm doing better. فسيبني ألعب وانت ركز في اللي انت بتعمله، ما تشغلش بالك بيا، الدنيا تبقى احسن. كان بيجي يكلمني كتير، بدأ الطريقه تتغير، ان هو يوسف احنا عايزين نعمل كذا، يوسف احنا عايزين نعمل كذا، بيجي اكنه بينصحني كتير which was fine. لما كنت بلعب وحش مش هفتح بقي، بس دلوقتي انا محتاج شويه مساحه يعني. كان ساعات بيجي يكلمني بعد الكوره بس نعمل كذا اقول له كذا تمام، بعد كده يجي البوينت اللي بعديها يجي يكلمني هنعمل كذا اقول له لا ايه ده اديني مساحتي شويه، ارجع مكانك تعال نلعب نظبط، بس يعني سيبني انا اسوق عربيتي وانت سوق عربيتك، انما مش هتيجي تسوق معايا. فعملنا ريزلتس مش وحشه خالص، بس في اخر بطوله عملنا ريزلت وحش، بس انا كنت بدات العب احسن وهو كان بيلعب احسن. خلي بالك برضو احنا عملنا ريزلت وحش على ليفل جامد يعني. احنا كسبنا ديجو جيل وايفان راميريز ده كان توب 30، كسبناهم هناك في بطوله في وسط النتائج اللي بقول لك مش احسن ريزلتس. فانا قصدي في ماتشات حلوه وفي ماتشات وحشه، بس اوفر اول الطلعه الاولى كانت وحشه مينلي عليا او بسببي مور ليس، والطلعه الثانيه كانت بسبب ان انا بقيت بلعب احسن، بس هو اوتوماتيكلي خلاص بقى داخل في لعبي زياده. فقلت له لا يا باشا يعني احنا كسبنا 4 أو 5 بطولات مع بعض ما كنتش بتعمل كده. فاحنا بنبرفورم احسن لو كل واحد، واحنا الاثنين عامه كل واحد عنده شخصيه قويه يعني. ما حدش بيليد، لو انا كويس النهارده انا اللي بليد، لو هو كويس النهارده ليد، فاهم يعني. كنا ما حدش عنده كرامه عاليه، ما حدش عنده ايجو اللي هو لا يا عم ما تقوليش اعمل ايه، مش في الكلام ده خالص. فقلت له احنا كسبنا 5 بطولات مع بعض وكسبنا ناس جوه التوب 50 وانت ما بتجيش تقول لي اعمل ايه، فليه دلوقتي جاي بتقول لي اعمل ايه؟ فقصدي يعني هاف تراست ان مي شويه وكده ماشي. ظبطنا. اخر ريزلت ما كانتش حلوه. لما رجعنا قلنا عايزين نسافر تاني،
كان في بطوله في كوتيفوار، قلت له عايز اسافر، قال لي لا انا مش هسافر، انا هروح مش عارف ايه. فبدات الفيجن سنه تختلف، يعني هو مش سابني وراح لعب مع حد تاني، او انا سيبته ورحت لعبت مع حد تاني. انا كان من النقطه دي عايزين نكمل نلعب بطولات، بس هو ما كانش عنده نفس الطاقه ان هو يسافر ويلعب ونخسر. احنا طلعنا الطلعات دي خلي بالك، احنا رايحين نلعب في قلب اوروبا، كوالي بريمير واف اي بي سيلفر فيها كلهم توب 100، فاحنا رايحين في وسط المعمعة. فاحنا كنا رايحين البطولات دي عشان نحط نفسنا في وسط البحر ونضبش. يعني ده كان برضو الهدف، ان احنا هنروح نلعب بطولات في اسبانيا وايطاليا وفرنسا وبريمير كواليز، وعارف اللي هو اللي بيدبحوا في بعض عشان نتعلم. يعني هنروح احتكاك، بس انت رايح مش مكسبكت كتير. ده كان هدف السفريتين دول. فانا حسيت ان هو زي ما قلت لك، اول فتره انا كنتش بلعب احسن حاجه، تاني فتره الموضوع كان سنه بدا يبقى منتل ويبقى توكسيك بسنه بطريقه بسيطه. بس اللي خلانا بقى نديسايد ان احنا ما نكملش خالص، هو انه كان في كذا بطوله بالنسبه لي كانت مهمه، اللي محتاجين نطلع ونكمل. احنا بدانا الحاجه اللي احنا بنعملها دي ان احنا زي ما قلت لك هو في ليفلز، خلصت اف اي بي، احنا كسبنا 5 اف اي بيز، فخلاص عايزين نطلع بقى البريمير بادل. فهتقعد شويه تترزع، تاخد على دماغك. فالفتره دي كانت هي دي بقى الفتره ان احنا عايزين نروح نلعب بريمير هنا بريمير هنا بريمير هنا، ونخسر نخسر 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 نخسر، مفيش مشكله خالص لحد ما هتكليك، هتاخد انت الداتا، ترجع تشتغل على نفسك على الحاجات دي. ما انت لازم تتست نفسك، تشوف على الليفل ده ايه اللي ناقصك. ما اللي انا ممكن لما انا كنت بلعب على ليفل المحلي كان ناقصني اللوب وان انا ابقى فاهم بادل. لما تيجي تلعب اف اي بيز اللي ناقصك انت تبقى فاهم بادل كونسيستنت وبتدوس على كورتك شويه وعندك شويه ويبنز. انا ايه اللي ناقصني عشان العب فوق؟ انا ما اعرفش، فانا لازم اروح اخسر شويه لحد ما ابتدي افيجرت اوت. فهو ما كانش مساعدني بقى في الحته دي. هو كان بالنسبه له لا انا هروح بطوله لو الدرو حلو، هنروح بطوله لو قريبه، هنروح بطوله لو ما فيش بطوله برايز ماني في وقتها. فده كان بالنسبه لي لا يا باشا، انا عندي 27 سنه، فاضل لي ساعتها كان 26، ده كان ده السنه اللي فاتت او لا كانت الكلام ده السنه دي. انا فاضل لي 6-7 سنين بادل هلعبهم، عايز اجيب اخرهم. فانا مش هلعب برايز ماني تورنمنت، مش هروح العب بطوله عشان اخد فلوس واسيب بطوله كان ممكن اخد منها اكسبيرينس، اخد منها كلو انا محتاج اشتغل على ايه، فاهم قصدي؟ بس فمن هنا بدات الفيجن اتغيرت، اللي انا عايزه مش زي اللي هو عايزه، فما بقتش نافعه. وازاي اخترت البارتنر الجديد؟ والله بيو انا اصلا السنه اللي فاتت بعد ما كسبنا فيرست راوند انا ومحمد ابو القاسم في بي 1 دبي، بيو كلمني، بيو اروخو اخو صوفيا اروخو توب 10. والله صوفيا اروخو البارتنر بتاعك دلوقتي. بيو اروخو أوكي. اخو صوفيا اروخو طب حلو. توب 10. بس كلمني السنه اللي فاتت قال لي في بطوله ميجر في المكسيك تعالى نروح نلعبها كوالي. فما حصلش نصيب، مش فاكر ايه اللي حصل، الفيزا كانت حاجه شورت نوتس قوي فما ظبطتش. بس وبعدين بعت لي السنه دي في اولها قال لي انت بطوله مش عارف ايه، انت قلت له انا بلعب مع جولي. يعني كان في كونتاكت كده سنه وانا عارفه وهو عارفني. فلما بقاش في جولي وهو برضو كان عنده، وانا لعبته في ملجا، يعني الماتش اللي انا خسرت في بريمير بادل كوالي ملجا خسرت من بيو وواحد تاني. كان الماتش ده بقى، الماتش ده فعلا كان وحش قوي مني. بس كان في علاقه، هو يبعت لي نلعب دي لا ما نفعتش، نلعب دي لا ما نفعتش، هو البارتنر بتاعه سابه، انا البارتنر بتاعي سابني، فتعالوا نلعب. فهي جت كده يعني الصراحه. بس هو مختلف الصراحه، مختلف شويه عن جولي. يعني انا مش عارف لو انا مستريح قوي برضو في اللعب معاه تو بي اونست. يعني انا بتاع مدرسه هلعب وهخسر وهتعلم وهموف اون. هو دراماتيك سن، فاهم قصدي؟ يعني لما خسرنا في هونج كونج مثلا اكتئاب يومين، مش بقول لك ما يبقاش فارق لك، بس برضو ما تبقاش انت عبء عليا. يعني ما بقاش خلص الماتش خسرنا، لعبنا ماتش وحش قوي النهارده، ما بقاش شايل هم الماتش وان انا لعبت وحش والكلام ده كله، وشايل هم ان انت شايل هم فانا محتاج اصالحك. فلا انا مش فاهم قصدي، انا مش محتاج اهندلك منتلي، احنا نساعد بعض. ممكن ابقى بي ذير فور يو، انت تبقى معايا لو انا بتاع، من هنا الاثنين. بس ما ينفعش تبقى انت حمل، ما هي اصلا المشرحه مش ناقصه قتله. يعني احنا رايحين واخدين طياره ورايحين يومين قبل البطوله وبتاع وخسرنا، لعبنا بطوله تانية رحنا خسرنا، رحنا بطوله تانية كسبنا ماتشين حلوين وخسرنا.
انا اصلا متضايق وعندي ريزنز ان انا اتضايق، صارف فلوس ومسافر ونفسي اكسب وكل ده وكل ده وكل ده، ما تجيش بقى كمان شايل انت حمل ان انت تبقى عبء عليا منتلي، فاهم؟ فانا بالظبط. حسيت دي معاه شويه، فمش عارف الصراحه البلان ايه ربنا يوفقك. كبارتنر يعني بدايه السنه دي ان شاء الله. طب خطتك ايه ل 2026 ان شاء الله؟ والله ان شاء الله ان شاء الله يعني البلان ان انا عندي ايشو صغير في رجلي محتاجه ادرست في الهيب من وانا صغير، من ايام التنس. انا اصلا حاطط مسمارين في الهيب الشمال والهيب اليمين. بشوف ايه الدنيا، احتمال احقن بلازما، احتمال اعمل حاجه كده في الفتره الفيري فيري سون دي. ف اي ثينك لحد مثلا شهر 3 مش هكون بكمبيت، لحد شهر 4 هو كده كده بري سيزون، المفروض بعمل بري سيزون ببدا من شهر 2، فهتشفت معايا شويه السنه دي اي ثينك، وهرجع العب تاني ان شاء الله مثلا فول بقى من شهر 4 5. والسنه دي انا هكون في سبين اكتر الوقت، هحاول على قد ما اقدر ان انا اعمل الفورمولا اللي انا قلت لك عليها دي، ان انا اروح العب ماتشات اشوف انا خسرت ليه، ارجع اشتغل في اسبانيا او ارجع اشتغل في انفايرمنت تمرين، حتى لو دبي التمرين فيها في دبليو بي اي مش طبيعي الصراحه، التمرين كويس قوي، كوتشز هناك كويسين قوي قوي قوي. بس قصدي سواء سبين او دبي هبقى بره مصر، هبقى بلعب البطوله وارجع اتمرن، هلعب بطوله وارجع اتمرن، هلعب بطوله وارجع اتمرن. عشان بصراحه انا كنت حاطط يعني جول لنفسي ان انا اكسر التوب 100 على العالم السنه اللي فاتت، وقفلت السنه 130. ف مش disappointed بس يعني حاسس ان انا ورايا شغل محتاج اعمله. فا I think السنه دي هتبقى committed قوي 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 ان انا push الرانك على قد ما اقدر ان شاء الله. ان شاء طيب انت في البطوله العربيه اللي لسه خلصانه دي الله. لعبت مع حسن والي، مظبوط. لعبت مع ناشئ بروميسنج، وعملتوا ماتشات حلوه جدا جدا جدا، وصلتوا للنهائي وبشويه يعني مش عارف بقى نسميها باد لك ولا قله تركيز ولا قوه من المنافس. قله خبره وقوه من المنافس. قوه من المنافس، بس طبعا هم منافسين لا كده محترمين كده جدا طبعا وكويسين جدا طبعا طبعا وبيفرقوا فرق طبعا. رهيب يعني. لا طبعا. المهم ان الاكسبيرينس او الانيشيتيف بتاعت انك انت تلعب مع ناشئ، اعتقد ان دي كانت حاجه طبعا فرصه ما بتجيش للناشئ كتير يعني. بتهيألي انها كانت اكسبيرينس العمر بالنسبه لحسن والي، واكيد استفاد منها كتير جدا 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 يعني. ان هو يلعب مع لعيب توب رانك زي يوسف حسام بطوله كامله بتوجيهاتك، بيتفرج عليك والكلام ده، اكيد طبعا يعني فرقت معاه جامد جدا جدا. هل تعتقد انك انت ممكن تكرر التجربه دي مع ناشئ مصري؟ اه طبعا احب، يعني انا برضو هكون اوبجكتيف وصريح. انا اللي بعمله ده، انا بلعب بادل ده شغلي، فانا ما فيش حد بيجامل في شغله. فانا لو عندي بطوله محتاج العبها اي بي تي عشان مثلا الرانكينج او عشان محتاج فلوس الفتره دي عشان اعرف اسافر او كده، اي دونت ثينك ان انا هجامل بشغلي، فاهم قصدي؟ بس at the end of the day لو انا عندي الاوبورتونيتي I would love to، زي ما حصل البطوله اللي فاتت لما لعبت مع حسن، هي الاوبورتونيتي هي اللي جت. يعني ان هو انا بلعب في الحاجات دي يوجولي مع جورج وكيم، وجورج كنت فاكر ان هو هيلعب مع علي زغلول، بعد كده اكتشفت ان هم لا مش هيلعبوا مع بعض، بس كانت تو ليت اتفقت مع حسن. وانا وحسن عامه برضو عشان اكون قلت لله واللي عليا، حسن انا ما لعبتش معاه عشان سواد عيونه، انا لعبت معاه عشان هو راجل، وعشان فعلا انا كنت مبسوط وانا بلعب معاه، وانا شايف ان هو لعيب عنده مستقبل رهيب وشغال دلوقتي، هو قاعد في سبين بيتمرن، فالكاركتر ده انا بحب ابقى معاه، فاهم قصدي؟ لو في حتى حد احسن منه بس مش الكاركتر اللي عايز يشتغل وعايز يتمرن وعايز يمبروف، مش هكون انترستد قوي، فاهم قصدي؟ فهي الاوبورتونيتي جت، فلما جت حسن كان بالنسبه لي لا انا احب العب معاه ولعبنا مع بعض قبل كده بطوله، فانا بحب جيمه، اشول اجريسيف بيضرب، واي ثينك ان هو ليه مستقبل رهيب لو ما وقعش في الفخ المنتل بتاع ان انا نجم، فاهم قصدي؟ لو بقى نجم طبعا. بدري مش هيروح في حته، بس لو هو همبل وشغال وبالنسبه له لا انا محتاج اتحسن وبتاع ويشتغل اشتغل كتولز كبادل، موهوب و he's very very capable of reaching good levels. بس I would love طبعا ان انا لما ارجع العب بطولات حتى في مصر او بطولات APT او كده، العب مع الشباب الصغيره اللي فعلا نفسهم يكونوا بيوصلوا. واهم حاجه بالنسبه لي الصراحه، يعني انا مش بتشرط خالص، انا قصدي بس ان انا بخش في الماتش ليا شكل وليا روتين،
وليه اكسبكتيشنز وليه جولز معينه، محتاج حد برضه يكون احنا وير شيرنج ذا سيم جولز. ما بقاش انا داخل العب ومسافر وجاي وهو داخل بالنسبه له موضوع شو او فيك اورا بقى، لقطه، الكلام بقى بتاع الشباب الصغيره اليومين دول مش احسن حاجه الصراحه. صح طبعا. مش ماشي في اتجاه الرياضه المظبوط يعني. ف Very true. I think لو هو الدنيا حد هيز ويلنج وبيحاول وبتاع، انا I would love to. يعني ان انا اقول اصلا ان انا لعبت مع الولد ده وهو في اول تاريخه، لما بقى يكبر يبقى جامد وبتاع، اقول انا لعبت معاه وهو صغير بتاع، ده شرف ليا، فاهم؟ دي بجد. وانا عامه بحب الابطال قوي، يعني بحب اللي هو يخش يسيب صحابه ويرجع البيت عشان ينام عنده تمرين بكره. ده بالنسبه بيكبر في نظري بطريقه مش طبيعيه. بقدر الحاجات دي يعني. committed. صح زي ما انت بقدر قلت في الاول، دي one of the pillars اللي انت قلتها في الاول. بقدر الحاجات دي. ولو هو لعيب مثلا انا بلعب معاه بمرنه وهي وانت الاكسترا مايل، انا هحط 10 قدامه، عايز تمرن 6 الصبح تعال، فاهم؟ في ناس معينه عامل معاهم كده، زي يعني الموضوع على قلبي زي العسل. بس كمان حسن، انا قلت انه الماتش ده احنا خسرناه فاينل 7-6 كان قريب قوي قوي قوي. راشد ومشاري بجد هم بيلعبوا ليفل كويس قوي، وبيلعبوا بقلب وسبيريت، فهم اوبوننتس فعلا. هيبقى في ماتش دايما يعني. الموضوع مش تعرف تكروتهم. احنا كسبنا فيرست سيت 6-0 6 لاف ورجعوا بتاع. عشان كده برضه بقول لك قد ايه هم عندهم ويل ان هم لا احنا هنفوق وبتاع، عشان 6 لاف دي عادي السات التانية يدلدل يكش بتاع، لا ما حصلش ده. فاول كريدت الصراحه ليهم. بس اي ثينك من ناحيتنا احنا كان في برضه سنه محتاجين بادل اي كيو، زي ما احنا كنا قاعدين بنقول، كنا محتاجين سنه بادل اي كيو. وصعب تستيك للحاجات البلان الصح اندر بريشر. وهو حسن عنده 16 سنه، مش بقول ان حسن هو اللي ضيع، بس قصدي انه لا كان في حاجات انا وهو كان ممكن نستخدمها او ناخد ديسيجنز احسن في الحته دي. بس هو عنده 16 سنه ولسه تمام 17. ف I think يعني لو اشتغل صح، وهو دلوقتي عنده، هو دلوقتي قاعد في جوستافو ده براتو. مستقبل very جميل. promising very promising yes. طب لو احنا عايزين، لو انت في ايدك السلطة، ايه الحاجة الوحشة اللي ممكن تاخد قرار انك انت تمنعها او تحسنها في الاكاديميات في مصر عشان تطوير الناشئين؟ I think اكتر حاجة محتاجة نتحسن تتظبط في التمرين البادل وفي مصر وفي الريجن كله، انه الموضوع ما يبقاش كوميرشال، الموضوع ما يبقاش تجاري. الموضوع البادل دخل علينا اجان ان هو سوشيال اكتيفيتي، ان هي حاجة فن، ومره واحده بقى عليه ديماند كبيره قوي. فبقى في تورته كبيره قوي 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 قوي. لو في ناس عايزه تشتري مضارب، في ناس عايزه تتمرن، في ناس عايزه تتحسن، في ناس الديماند عالي قوي على البتاع ده، فتحول لبزنس. في الاول بدا بزنس ملاعب بالزبط. بعد كده بدا بزنس تمرين، بعد كده بدا بزنس. في نوليدج على فكره، مش مفيش في نوليدج، بس ان انت تشوف ازاي تطلع لعيب يأثر ويكون كويس. وخلي بالك لو انت عندك في الاكاديمي 50 لعيب، انت لو هتطلع واحد ايقونه او حاجه يعني مختلفه، هما اخرك 1 2 3 ده لو حظك حلو من 50. فالسنه المايند سيت يتغير من ان انا بحاول اطلع حاجه كده، عن ان انا بحاول اطلع فلوس. فاهم قصدي؟ ان الموضوع ما يبقاش الساعه بكذا، انا خلاص الساعه خلصت، مش يعني انت فاهم يعني. التمرين الكوميرشال، انا متربي في اكاديميز من وانا صغير طول عمري، فالتمرين الكوميرشال ده بشوفه من على بعد يعني. بفهم الحته دي كويس، عشان انا عشت من وانا 10 سنين لو انا 20 سنه، 10 سنين منهم 7 جوه اكاديميز، عايش مقيم بوردنج في الاكاديمي. فاي ثينك دي اكتر حاجه محتاجه الناس تاخد الابروتش بتاعها سنه. ما يبقاش بقى العدد، ما يبقاش الكلام ده، يبقى ازاي فعلا نتحسن. نقعد مع اللعيب، نحط له كالندر بطولات. اللعيب برضو مش عارف يسافر فين ويروح يلعب فين، يروح يلعب بطوله يخسر يرجع محبط. نحاول ننقل لهم، الناس اللي عندها خبره في الكومبيتيشن عامه، مش بس في البادل، ان اتس اوكي ان انت تروح تلعب وتخسر وتتكلم معاه كلام حقيقي، مش كلام كليشيه يعني اللي هو فاهم. ونشفت سنه ونسيب البروفيت سنه، يعني نسيب البروفيت سنه للايجارات. انت واحد عندك ملاعب هتأجرها، ان احنا بنبيع برودكتس، مضارب، كور، جزم، لبس، وات ايفر، ده تعمل منه فلوس. بس التمرين محتاج تبقى تعمل منه فلوس، ما يبقاش عليك بخساره اوبviously، بس مش كله فلوس. فاهم قصدي؟ محتاج سنه يبقى وتعلي الفاليو ادد
بالظبط للعيب اللي للناس. معاك، للعيب اللي معاك. وهقول لك حاجه برضو عشان يعني انا هبليم سنه الكلاينت اللي بيجي يتمرن في الاكاديميز برضو، يعني عشان هو في حاجه تحسن هنا وفي حاجه تحسن هنا. انه اللي بيجي يتمرن لازم يكون مش بيكي قوي، فاهم قصدي؟ يعني برضو البادل عشان هي جايه من حته كوميرشال، جايه من حته سوشيال اكتيفيتي، جايه من حته ان هي مش رياضه صعبه. في ناس بيكي شويه، فاهم قصدي؟ وفي ناس هي اللي بتقول للمدرب يعمل ايه، وفي ناس بالنسبه لها الموضوع. فانت لازم تفرق بين اللي جاي يتمرن عايز يبقى بطل، واللي عايز يتمرن عشان يتبسط، عشان ما تظلموش. يجي لك واحد عايز يتبسط تقول له سخن لي حوالين الملعب 10 لفات، انت كده بتظلمه يا عم، الراجل جاي يتبسط. ولو واحد جاي عايز يتمرن جامد وعايز يبقى ساكريفايسنج، ساعتها ده هديله الكواليتي في المكان الصح، ما بقاش بخنق ده ولا بقى كوميرشال مع حد عايز يتحسن. فهي برضو لازم الكلاينت يجي يبقى عارف هو عايز ايه، ما يبقاش واحد عمره ما لعب رياضه بيلعب بادل بقاله سنتين ويقول لك كوتش انا هاجي انت بتاخد كام 1000 جنيه هديك 10000 بس العب بريمير كمان 6 شهور. الموضوع ما بيمشيش كده، فاهم قصدي؟ لازم برضو تبقى واقعي سنه وانت رايح تتمرن. بادل بدات انها كل الناس بتلعب وكل الناس لذيذه، بس لو تتكلم على اول 500 في العالم ملهاش اي علاقه باللعب الحجز اللي احنا بنلعبه. صح. فبرضو لازم تحترمها ان هي رياضه، ان انا لو عايز ابقى كويس انا محتاج اشتغل 10 سنين، مش محتاج اشتغل 6 شهور. انا هروح اسبانيا اتمرن، واحنا اتكلمنا في موضوع اسبانيا، بس انا هروح اتمرن مع تابيا نفسه، فاهم قصدي؟ ما هتروح هترجع يعني مظبوط. مبسوط، هترجع مبسوط بس مش متحسن اكيد، فاهم قصدي؟ عشان اللي مش بيحسن التحسن اللي لا. يوديك في الحته اللي انت عايز تروحها. وهقول لك حاجه، لو تابيا قال لك التip اللي هي اللي فعلا بقى تستاهل ال 1000 يورو في الساعه اللي انت دافعهم عشان تنزل معاه الملعب، لو انت مش بتعمل الحاجات الاساسيه مش هتروح في حته برضه، فاهم قصدي؟ بس لو انت عملت الحاجات الاساسيه وما روحتش لعبت مع تابيا هتروح حته ابعد كتير قوي، فاهم؟ فبرضه لازم الكلاينت يبقى فاهم او البلاير يبقى فاهم الحته دي، ان هو المدرب مش ساحر، ومش كل ما اخسر ماتش يغير مدرب، يغير مضرب، يغير بارتنر، يغير جزمه. يعني برضو خلينا نبقى واقعيين شويه. والله عشان فعلا الموضوع في البادل اتس ايزي تو بوينت فينجرز، فاهم؟ انا لعبت النهارده خسرت، ما اللي معايا يا عم جنني، يعني سهل قوي تعمل كده، فمش هتتحسن. فخليك اونست، فاهم؟ برضو مع نفسك، انت عايز ايه من البادل، ايه اللي انت تقدر تعمله. انت ما تجيش حد عنده 25 سنه بدا يمسك مضرب وهو عنده 23 سنه وعايز يلحق تابيا قبل ما يبطل، ما مش هتيجي، فاهم قصدي؟ ما كانش حد غالب يعني. بس فهو بصراحه منظومه التمرين في جزء على الاكاديميز محتاجه ما تبقاش از كوميرشال، ويبقى في كوميرشال مطلوب عشان في كلاينت عايز الكوميرشال، هو مش عايز وجع دماغ، هو عايز يجي يتبسط. بس في نفس الوقت ندي اللعيبه كويسه حقها في التمرين، ما يبقاش الموضوع بالنسبه لي ان انا بيجي لي لعيب كويس احاول اماركت بيه او احاول اتفشخر بيه او احاول اقول بصوا يا جماعه انا عندي ده، فيجي عشان يجي لي الناس الكوميرشال. فانت كده مش بتدي له حقه، وانت كده مش ما فيش حد هيطلع. بالعكس، انت الاكاديمي A حاول تدي كواليتي ويبقى عندك جزء كوميرشال، اكاديمي B يبقى عندك كواليتي وعندك جزء كوميرشال، اكاديمي سي نفس الحاجه. فدلوقتي اللي بيلعب بادل الطفل الصغير او العيله او عنده 3 اوبشنز كويسين. لو انت عايز تروح تتمرن هما في 3 اوبشنز ممكن اماكن كويسه يتمرن فيها، فده هيحسن البادل عامه في مصر ان جنرال، بدل ما هو الموضوع كله كوميرشال. اعتقد ان احنا عملنا ريسيبي فور سكسس من فخر العرب، من اتمنى الشخص يكون المظبوط ضفت اي اللي حاجه. يدي النصيحة للناشئين واللاعبين في مصر. ثانك يو والله. هل انت شايف ان احنا في حاجة محتاجين نقولها زيادة في حاجة ما اتكلمناش فيها، تاني ولا احنا اتكلمنا في غطينا حاجات الريسيبي كتير، فور احنا اتكلمنا سكسس؟ في حاجات كتير، في حاجات كتيرة قوي ممكن نتكلم فيها، ولو جينا قعدنا نفس القعدة دي بكرة هقول لك تيبس مختلفة وفي حاجات زيادة، في حاجات كتير. الموضوع كبير يعني، بملخص الموضوع كبير. فتعالوا نبقى اونست مع نفسينا كلعيبة عامة، نبقى اونست مع نفسينا، بلاش حتة اللي هو مقارنات الزيادة وبتاع. بحس المجتمع بتاع البادل سنة توكسيك سنة، واللي عايز يكسب عايز يكسب عشان يبقى كويس احسن واحد في سنه، عشان يبقى عنده فولورز، عشان سبونس. يعني الموضوع واخد دايركشن مش لذيذ قوي الصراحه. فتعالوا نهدى، نحاول كل واحد يشتغل في طريقه، يتحسن، يشوف ممكن يتحسن ويضيف ويساعد منتخب مصر ان هو يبقى عندهم لعيب زياده يقدروا يعتمدوا عليه. تعالوا كل واحد يخليه في حارته، يركز ويبقى اونست مع نفسه، مش اول ما اخسر بوينت فينجرز.
وما تفتكرش ان هي البادل دي لعبه على البلاي ستيشن، يعني مش اللي هو هتحطها في دماغك 3 شهور هتجيبها، مفيش الكلام ده، فاهم قصدي؟ طب بس فيعني I think احنا we covered a lot of points، بس في حاجات تانية برضه ممكن نتكلم فيها بس مش هنلحق I think عشان احنا كده مش هنروح. بس غطينا حاجات مهمة قوي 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 definitely يعني. يوسف. انبسطنا جدا واستمتعنا جدا معاك النهارده، Thank you. وخدنا من خبرتك، عصرناك شويه عشان ناخد من خبرتك. ده شرف اتمنى ليا. اللي بيتفرجوا علينا يستفيدوا ربنا يخليك. ويفولو الريسيبي فور سكسس الجميله اللي انت اديتها لنا. ربنا يخليك والله. نورتنا Thank you. وانبسطنا معاك جدا. Thank you قوي يا رواد، اتبسطت قوي.